سلام شيرات، j'espère راكم كاع بخير وبصحه جيدة. جيتكم اليوم فيديو مختلف. كما راكم تعرفوا في القناة تاعي موالفه نحط لكم des vidéos تاع وصفات طبيعية، وصفات تاع تجميل نكون déjà جربتهم ون partager هم مع خواتاتي. Mais اليوم كان خاصني بزاف صوالح شريتهم، قلت علاش لا ن partager هم معكم en cas تدو افكار ولا حاجة. Bon شيرات، نبداو مع هذا. كم تعرفوا راها الصيف وسخانه دير فينا حاله والشمس. هذا سيروم تاع vitamine C شريت، هذا يبيض حتى ما تامنوش عقولكم. هذا انا déjà شريته وعاودت شريت واحد اخر كيفه. هذا ال deuxième راني نستعمل فيه، هذا fort. شريت ثاني سيروم واحد اخر، كنت déjà la marque كاملة la gamme كاع درتها، كان عندي الكريم تاعه هذا توشي كمل لي وعاود تاني شريته شباب. هذا تاني ب la vitamine C يبيض حتى ما تامنوش عقولكم. وهذا شريت في الاستعمال تاعه، انا ما بغيتش وجهي والف لي la peau تاعي توالف لي حاجة باينة. خطره نستعمل الاول، خطره deuxième، خطره هذا، خطره هذا fort. هذا 65,000، وهذا وقيله شريته تاني كيف كيف le même prix. هذا توشي 180,000 هذا، بصح هذا غير 65,000 و vrai efficace. هذا fort، ديريه في الليل على وجهك، تكوني نقيتي وجهك، تنشفيه وت appliquer يه، بصح شايله ماشي في الضوء، تكوني déjà طفيتي الضوء. الصباح كي تنوضي تغسلي بالغسول اللي مولفه تغسلي به وتنشفي. شريت تاني شيرات هادو les recharges كانوا خاصيني انا، هادو صراحة ما نستغناش عليهم. شوفوا الشيرات، كاين هادو، كاين هما شحال من وحده، بصح انا je préfère هادي تاع la peau sensible شابه. شغل كي تقلعي تقلع لك تقلع الشعر من الجلد كاع ويطول باش يطلع لك. كاين هادي قلت لكم هي الشابة، كاين هادي تاني مليحة، وكاين هادي. هادو زوج شريتهم 25,000، بصح هادي شريتها 35,000، زعما على جال تاع la peau sensible. شوف صح راكم تعرفوا الشيرات، سخانه ونقا. هذا شريت ثاني هذا gel douche شيرات، هذا الريحة تاعه ما نحكي لكمش.